خسارة 900 مليون دولار أمريكي في اليوم. إلى متى يمكن لروسيا أن تستمر؟ ساعدت ألمانيا لأوكرانيا برادار كوبرا، والذي يمكنه تحديد 40 موقعاً للمدفعية في دقيقتين. مرحباً بالجميع. في هذا الفيديو لنتحدث عن أحدث المعلومات العسكرية. أولاً وقبل كل شيء، دعونا نرى كم من الوقت يمكن أن تستمر روسيا. ومن أجل معرفة مقدار الخسارة التي خسرتها روسيا في هذا الصراع بين روسيا وأوكرانيا، قامت وسائل الإعلام الأمريكية بحسابات خاصة لروسيا. وفقاً لبيانات وسائل الإعلام الأمريكية، فقط بالنظر إلى رواتب الجنود الروس واستهلاك الذخيرة المختلفة في هذه العملية العسكرية الخاصة، يصل متوسط الإنفاق اليومي لروسيا إلى 900 مليون دولار أمريكي. وقد خاض الصراع الروسي الأوكراني منذ حوالي 70 يوماً حتى الآن. استهلك الجيش الروسي أكثر من 60 مليار دولار أمريكي، وهو أعلى من الإنفاق العسكري الروسي لمدة عام. ولا يزال هذا دون احتساب مواجهة روسيا بالعقوبات الغربية وخسائر الحرب الضخمة مثل غرق موسكو. كما تعلمون، هذا الصراع الروسي الأوكراني عانى الجيش الروسي من خسائر فادحة، كما أن جميع أنواع الأعمال اللاحقة مثل المعاشات وجمع الرفات كانت أيضاً مبلغاً ضخماً من المال. لذلك يقدر بشكل متحفظ أن الخسارة الفعلية في روسيا كل يوم قد تكون أكثر من 1 مليار دولار أمريكي. في مثل هذه الحالة، قد لا تبقى روسيا على قيد الحياة لفترة طويلة. متأثراً بالعقوبات الاقتصادية الغربية، كان الاقتصاد الروسي في اتجاه هبوطي منذ عام 2014، وخرج من المراكز العشرة الأولى في العالم لمدة 8 سنوات متتالية. في عام 2020 انخفض ناتجها المحلي الإجمالي بنسبة 3 نقطة على أساس سنوي. في عام 2021 سيتعافى الاقتصاد العالمي بشكل كبير، مما سيجعل اقتصاد مختلف الصناعات في روسيا يتعافى بشكل حاد النقطة. ومع ذلك، بالمقارنة مع معدل النمو البالغ وفي الاقتصادات الأخرى، فإن معدل النمو البالغ 4 نقطة في روسيا ليس مرتفعاً. وسيتجاوز الناتج المحلي الإجمالي للولايات المتحدة في عام 2021 تريليون دولار، أي 13 ضعف الناتج المحلي الإجمالي لروسيا. ولكن مع ذلك، لا تزال الولايات المتحدة تسحب قوتها من أفغانستان. كلفت الحرب بأكملها في أفغانستان 2 تريليون دولار أمريكي، بمتوسط 300 مليون دولار في اليوم. وكان ذلك بسبب أن حرب أفغانستان كانت باهظة الثمن لدرجة أن الحكومة الوطنية لم تستطع لفترة أطول تتحملها، لذلك اختارت سحب قواتها. فالصراع الروسي الأوكراني يكلف أموالاً أكثر من حرب أفغانستان بعدة مرات. ضع في اعتبارك الاقتصاد الروسي والعقوبات الواسعة النطاق التي فرضها الغرب. ووفقاً لهذا الاتجاه، لن تستطيع روسيا أن تتحمل، إنها مسألة وقت. علاوة على ذلك، روسيا ليس لديها مساعدات خارجية. حتى بيلاروسيا الرفيق الحديدي لروسيا لا تجرؤ على التدخل في الصراع الروسي الأوكراني. وقد أوضح الرئيس البيلاروسي لوكاشينكو مؤخراً لوسائل الإعلام الأمريكية أنه لن تتدخل في الصراع الروسي الأوكراني، على الرغم من أن قوة أوكرانيا أضعف قليلاً من قوة روسيا، بدعم من الأخ الأكبر لحلف شمال الأطلسي والولايات المتحدة. لا توجد مشكلة في مقاومة هجوم روسيا. بالنسبة لروسيا، فإن الجمود في الحرب يعني الفشل. بعد فهم تكلفة روسيا، دعونا نلقي نظرة على مساعدات روسيا لأوكرانيا. في 5 مايو، بعد أن أعلنت الحكومة الألمانية أنها ستساعد أوكرانيا ب7 مدافع هاتزر ذاتية الدفع من عيار 155 ملم من طراز النقطة BCH-2000، أرسلت ألمانيا مرة أخرى أخباراً ثقيلة. وستكون هذه الجولة من المساعدة مصحوبة أيضاً بعدد من رادارات كوبر النشطة المضادة للمدفعية. رادار كوبرا هو نظام مصفوفة مرحلية من رادار المجموعة المضادة للمدفعية، وتتمثل مهمته الرئيسية في استكمال تحديد مواقع المدفعية التقليدية والصاروخية للعدو بسرعة وبدقة. ومهمة هذا الرادار هي الإبلاغ عن قذائف مدفعية العدو لموقع نقطة الهبوط، ومعايرة القوة النارية للمدفعية الصديقة. يتكون النظام من هوائي الرادار، وجهاز الاستقبال، ومعالج الإشارة، ومكونات التشغيل والإشارة. يتم تجميع النظام بأكمله على مقطورة لتجنب التعرض لهجوم بالأسلحة النووية، مع القدرة على العمل من 5 إلى 10 كيلومترات بعد جبهة ساحة المعركة.
يعتبر رادار كوبرا هو نظام تحديد مواقع الأسلحة البرية الأكثر تقدماً في العالم، وهو عبارة عن البحث والتطوير المشترك من قبل العديد من البلدان الأوروبية ومجموعة طاليس البريطاني وشركة إيرباص للدفاع والفضاء الألمانية وشركة لوكهيد مارتن، التي تم تطويره واستخدامه للجيش الفرنسي والبريطاني والألماني. ومنافسه المحتمل هو الرادار تيبيكيو شرطة 37 الذي طورته الولايات المتحدة، لكن الأخير يتطلب جرارا ومقطورة هوائي وسيارة قمرة قيادة عاملة. وتصميم كوبرا بالكامل يمكن حملها بواسطة شاحنة قتالية ثقيلة على الطرق الوعرة مع صندوق مسطح. 5 دقائق يمكن أن تدخل الحالة القتالية. 2 دقيقة يمكن تفكيكها ودخلت حالة السير. في حالة الطوارئ يستغرق الأمر دقيقة واحدة فقط. تستخدم كوبرا تقنية المسح العشوائي لتغطية قطاع المسح الضوئي الخاص بها، والتقاط وتتبع المقذوفات الجوية أثناء المهمة الرئيسية المتمثلة في تحديد مواقع مدفعية العدو فاصلة من أجل التقاط الهدف قدر الإمكان. سيستمر الرادار في مراقبة مدى نطاقه البصري من أجل إعطاء الموضع المستهدف بأقصى معدل. يمكن للرادار أيضاً الحفاظ على المراقبة المستمرة للموقع في غضون أجزاء من الثانية من التقاط العديد من الأهداف. يقوم كوبرا بمسح عدد معين من الإنذارات الكاذبة ثم حساب مسارات الرصاص للقذيفة. قد تستغرق العملية الكاملة لاعتراض الرادار للهدف حتى يتم الإبلاغ عن النتيجة النهائية إلى مركز القيادة ما يصل إلى 12 ثانية، وسوف تولد عدداً محدوداً من تتبعات الهدف غير المستمرة. علاوة على ذلك، يمكن نشر رادار كوبرا مباشرة على الشاحنة دون الحاجة إلى توازن إضافي أو تثبيت الرافعات والأشياء الأخرى، ويمكن أن يبدأ العمل مباشرة نقطة في نفس الوقت. يمكن لوظيفة الكمبيوتر القوية حساب الزاوية والارتفاع من شعاع كل هدف وارد بسرعة. يمكنه أيضاً حساب فرق المنحدر وفقاً للتضاريس. وتتمثل المهمة الرئيسية للنظام في تحديد موقع مدافع الهاون العدو وقاذفات الصواريخ وغيرها من مواقع المدفعية. نقطة يمكن أن يصل مدى الكشف إلى حوالي 100 كيلومتر، ويمكن أن يحدد بسرعة 40 هدفاً مدفعية للعدو في دقيقتين، مع أسلحتنا المدفعية للثقيلة المتقدمة التي نقلها حلف الشمال لأطلس حالية قد تصبح قاتل كبيرة في ساحة المعركة. نظام رادار تحديد المواقع المدفعية كوبرا هو أيضاً أحد الأسلحة الرئيسية التي طلبها الرئيس الأوكراني زيلينسكي من ألمانيا. يمكن أن يحسن بشكل كبير من دقة المدفع ذاتي الدفع BZH-200 وفقا للأخبار الواردة من جيش برلين. طلبت أوكرانيا في البداية تسليم 40 مجموعة من أنظمة كوبرا، لكن في الواقع الجيش الألماني نفسه مجهز فقط ب19 راداراً من هذا النوع. يمكنها توفير 3 إلى 5 أنظمة من المخزون الحالي ل19 نظاماً، ويمكن إضافة معدات باندسوير لاحقاً. العدد ليس كثيراً فاصلة، ولكن القيمة ليست منخفضة. قدر خبراء الصناعة مبدئياً أن قيمة نظام كوبرا ب50 مليون يورو، ووصلت قيمة التسليم بالكامل إلى مئات الملايين من اليورو. ومن هذه النقطة يمكن ملاحظة أن جولة المساعدة الألمانية الجديدة لأوكرانيا لا تترك مجالاً على الإطلاق. حسناً، هذا الفيديو انتهى. متى تعتقد أن الحرب الروسية الأوكرانية ستنتهي؟ يرجى ترك تعليق أسفل الفيديو. أراك في المرة القادمة.